السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسين عارف من قناة عارف تك للتقنيات والمعلومات. طبعا فيديو اليوم راح نتكلم به عن الطريقة السابقة اللي نشرتها على قناتي في اليوتيوب، طريقة عمل حساب PlayStation Plus 14 يوم مجاني. هواية من الناس يعني قالوا لي انه الطريقة بها غلط والطريقة ما تصير. لا يا اخواني، ترى الطريقة صح 100%. أنا اكثر من حساب سويت، بس ركزوا بالخطوات يعني والطريقة راح تكمل. وثاني شي، اكو ظاهرة جاي اشوفها بالفيسبوك، يعني بالجروبات، جروبات ال PlayStation، يعني ظاهرة التقفيص. هواية من الناس يعني يريد يشتري حساب Plus 14 يوم ب1000 دينار، يعني هو مجاني، ترى هي الخدمة مجانية، والحمد لله يعني الكل عنده هسه انترنت. يعني هواية مواقع تنطيك Visa card او ماستر كارد مجاني. ادري انه المواقع انغلقت، لكن اكو مواقع اخرى ان شاء الله راح اتكلم عنها في دروس جديدة. لكن يعني اذا تريد تسوي حساب، يعني حتى عن طريق الموبايل يصير، من مجرد متصفح لو كروم لو متصفح الاوبرا. وملاحظة، تراني سويت حساب عن طريق متصفح سفاري الموجود في الايفون، ترى هم يصير. اللي يقول لك والله متصفح الكروم ما يصير، حول على متصفح اوبرا، لا يا اخوان، ترى بكل المتصفحات تصير، يعني هي حالة حال اي حساب اخر تسويه، مجرد تربط الحساب ال PayPal بحساب ال PlayStation. بعدين ملاحظة، يعني من تسوي حساب PayPal حاول تسوي حساب اسباني، ترى يعني اذا حساب امريكي، حساب ال store الاسباني مال PlayStation ما راح يقبل ال PayPal. يعني كل دولة عندها حسابها، يعني انت سوي حساب اسباني، والعناوين تقدرون تجيبوهم من الانترنت، واذا تريدون راح اخلي لكم العناوين ايضا اسفل الفيديو في الوصف. يعني طريقة سهلة، واي احد ما يعرف، يعني نهائيا نهائيا ما يعرف يسوي حساب PlayStation Plus، يقدر يراسلني على الانستغرام بال direct. راح اخلي لكم رابط صفحتي على الانستغرام ايضا بال description، وانا راح اعلمه الطريقة، يعني طريقة جميلة وطريقة سهلة، ان شاء الله الكل تستفاد. وشغلة اخرى، محضر لكم حسابات PlayStation 14 يوم حلال عليكم. راح اخلي الحسابات حسابين، اعتقد حسابين، محضر لكم حسابين، حسابين مسويه بتاريخ 28/12/2017، يعني تاريخ البارحة، بس البارحة يعني الانترنت كان ضعيف، ما قدرت اسوي المقطع. يعني راح اخلي لكم الحسابين حلال عليكم، اللي حلال عليه اللي ياخذه، بس رجاء يعني اللي اخذ حساب خليه يعوف الحساب الثاني لشخص ثاني ياخذه حتى الكل يستفاد. وهاي الطريقة او هاي الحسابات اللي جاي اوزعها راح يكون بمنهج يومي منا لغاية اسبوع. اذا شفت الطريقة يعني الكل استفادوا، راح اسويها شهرية، يعني على الاقل بالشهر اوزع لكم 60 حساب ل60 شخص، وان شاء الله الكل يستفاد. اخر شيء طبعا لا تنسون تدعموني بال subscribe والاعجاب على الفيديو اذا عجبكم، واذا ما عجبكم dislike، حتى يعني اعرف انه اني ما مقدم شيء للناس. واي استفسار حول اي موضوع كان يخص عالم التقنيات تقدرون تراسلوني على الانستغرام او هذا الفيديو جوا بالتعليقات. واخيرا تقبلوا تحياتي، ان شاء الله راح نتلاقى في فيديوهات قادمة باذنه تعالى.